هذا الرباط منين؟ هذا عزيز علي وابوسه، ابوسه لانه هذا هديه من السيدة الفاضلة ام وسن مقبولة. هذا هدت لي ام وسن اللي هي اثناء زيارتي لها في بيتها العاني، الف رحمه له، قبل تشييع الفنان الكبير يوسف العاني اللي هو زوجها الله يرحمه. فلما كنا قاعدين انا وزوجتي اياها في البيت، طبعا جاذبنا الحديث وحكينا عن الاستاذ وبكت، وعلى غفلة طلعت من الصاله وراحت الى الغرفة وجابت لي بعض القمصان والبيجامات اللي ضاربتها اوتي، ومن ضمنها القمصان، لان هي كانت حريصة عليه كلش هواية في انه يعني يكون نظيف وانيق الى غاية الاناقة. كانت حريصة جدا عليه، لذلك لما شفتها حقيقة انبهرت بها وعجبتني، تألمت كثير. فقلت لها ام وسن انا اريد واحد من هذه الاربطه. طبعا هو هاديني اكثر من مرة رباط لانه يعرفني احب الاربطه، ما نتلابس انا وياه يعني، لانه عنده ستر جميلة، كنت معجب بالستر هاي الانجليزية، بس الاربطه كنت اقدر اخذها من عنده. فقلت لها ام وسن تعرفين استاذ يوسف هاديني كم رباط، الان اريد اهدي او تهدي لي اياه نيابة عنه. فاختاريت هذا الرباط اللي هو البسه اليوم احتراما وامتنانا للسيدة الفاضلة والفنان الراحل الكبير يوسف.